يلا يا ميمو. هو في ايه يا ميمو؟ ايه اللي بيحصل في المطبخ؟ سفينة يا بابا بيعمل اندومي في المطبخ دلوقتي. ده يوم اسود، وسع كده. اهو. في يا بابا؟ ايه اللي صحاك بدري كده؟ هقول لك اللي صحانا يا روح امك. انت قاعد في المطبخ بتعمل ايه؟ هو انا بعمل حاجه؟ ما اعملش حاجه، انا عمري ما عملت حاجه. امال ايه كيس الاندومي اللي ورا ظهرك ده؟ ده نودلز مش اندومي.